اللهم إني أعوذ بك من بواري وتأخر زواجي وبطأه وقعودي، وأسألك أن ترزقني خيرا مما استحقك زوج ومما أمل، وأن تقنعه وأهله بي وتقنعني وأهلي به. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا رب العالمين. رزقا حلالا مباركا فيه وأجمعني معه. यहाँ पर वही लड़की या लड़का का नाम लेना जिससे आप शादी करना चाहते हैं, या वही दुकान ज़हन में लाना। في قريب العاجل يا ذا الجلال والإكرام. يا الله أسألك وأنت الكريم أن تهب لي زوجة تتمتع بأخلاق كريمة وبصيرة عبرة وقلب يخشاك في السر والعلانية. اللهم أنت رب المستضعفين، وأنت أرحم الراحمين، وأنت ربي إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتحجمني أم عدو ملكته؟ اللهم يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم، أسألك أن ترزقني خيرا مما استحق وخيرا فزوجني واقدره لي، وإن كان في غيره خير لي في ديني ودنياي وآخرتي فاقدره لي. يا الله أخشي من ضعف نفسي أن أعصيك فأرزقني من لدنك زوج تقي صالح أكون سكنا له ويكون. اللهم إني أريد أن أتزوج فقدر لي من الرجال أعفهم فرجا واحفظهم لي من نفسي ومالي، وأوسعهم رزقا وأعظمهم بركة، وقدر لي ولدا طيبا تجعل له خلقا صالحا في حياتي ومماتي. الله أعني على الزواج وارزقني من فضلك يا جميل.